مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات. تاني فيديو على القناة، ان شاء الله يعجبكم ويلقى استحسانكم. نتمنى منكم الدعم والاشتراك هكا باش تكبر قناة. بليكم ديكوتين وعزانين وكل وحده راهي ديكوتيا غلبتها السخانه. نقول لك حبيبتي اليوم كي تشوفي لا فيديو راح تنوضي، اكيد راح تنوضي. هنا كيما شفتوا صبحت عليكم بقهوه، واني نحب نشرب القهوه مع الصباح، راسي راه يصبح يوجعني ملي كليماتيزور، على بالي بلي كليماتيزور يوجع الراس لا فيريتي. المهم كيما راكم تشوفوا رحت قباله نغسل الحوايج باش نغسلوا بزاف في الصيف، ولا لا بزاف مع العرق وكامل. انا دراري ما كاشهم راني نغسل مره الصباح مره العشيه، دي فوا مره في النهار باسكو نبدلوا بزاف وكامل راكم تعرفوا. المهم كيما راكم تشوفوا درت اول حاجه على الحوايج تاعي تغسلوا، درتهم غير 15 مينوت فيهم غير حاشاكم وحاشا قدركم العرق هذا ما كان. المهم رحت للشامبر تاع دراري، شوفوا ما دخلتش ليها ملي راحوا راهم تقريبا 6 ايام، واذا حبوا يجوا انا قلت نروح نجيبهم انا ان شاء الله الا كتب ربي. بصح قلت لازم نقي لهم كامل شبرتهم قبل ما نروح، كي يجوا يلقاوها قيه راه يعبالكم الغبره. ندخل صباح نحل طاقه ونخرج، هذا ما كان. تاني كاينه حاجه اللي حبوا يتواصلوا بزاف معايا، حبوا يتابعوني في انستغرام. راني حليت انستغرام سبيسيال تاع هاد لاشين، معناتها راح تلقاوه في اول تعليق مثبت ولا في صندوق الوصف الرابط تاعو. اللي حبت تشترك معايا في انستغرام نقول لك حبيبتي مرحبا بكي، راهو جديد يعني حليته اليوم، راه يكبر بالعقل كيما اليوتيوب هذا. هنا كيما راكم تشوفوا رحت نسقم الغلايف تاع البنك تاعهم، شوفوا نسقمهم غير هكا وهكا. المهم نفضهم لهم كامل في الاول، نفضهم هكا نحيت هما كانوا اصلا مسقمين شويه برك طلعوا فوقهم قبل ما يروحوا، كانوا يدرزوك وتعرفوا دراري. انا اللي بزاف لي كي يشوفوا هكا لي بنك يقولوا بلي لي بنك تاع الكبار، انا ولادي صغار. وحده قالت لي كنت قدري ولادك يعاونوك، بنتك تعاونك. نقول لك حبيبتي في عمرها 4 سنين واش حتعاوني واش حتصل لي في الماء واش حتخلي. المهم ان شاء الله نفمك ربي تكبر باذن الله وتولي تعاونني. وطفل في عمره 5 سنين تسمى صغار بزاف باش يعاونوني، نعطي لهم هكا عفايسه خفاف يرفدوا لي جوي تاعهم، زعما نمد لهم البالي هكا للحوش يكون دي فوا نمد لهم غير الحاجه الخفيفه اللي يقدروا عليها. واكيد انا معاها اللي يعودوا ولادهم انهم يخدموا من صغرهم، باسكو ولادك الا ما عودتيهمش من صغرهم راح يتعوجوا لك يولوا ما يحبوش يخدموا شغل، هذه لا فيريتي. شوفوا اليوم جبت لكم موضوع بزاف مهم. هذا الموضوع خلته لي وحده، وان شاء الله بكل وحده راح ندير نهار الموضوعها. سورتو هذيك اللي قالت لي بلي الام اللي تحقر بناتها تما تفرق بيناتهم، ان شاء الله باذن الله راح ندير، باسكو انا ما نديرش موضوع وما نشوفش فيه. نشوف بزاف هكا دي فوا نشوف اراء تاع ناس، دي فوا نشوف هكا دي فيديو نفهم. ما نحبش كي نجي نهضر حاجه نهضرها من العدم، مع احتراماتي، باسكو هذاك الموضوع جد حساس، وموضوع يقيس بزاف امهات ويقيس بزاف بنات. بالك في هذيك لا بيريود اليوم جبت لكم قالت لي وحده كيفاش نخلي الناس يحبوني. نحس باللي الناس ما اللي نهضر معاه هضر معايا 2 مرات 3 شغل، من بعد نولي نحس روحي ثقيله. الانسان اللي يحس روحه ثقيل عند الناس، اول حاجه قبل ما نعطيك الخطوات نقول لك توجه ربي سبحانه. بالك يكون عندك تعطيل، بالك يكون عندك حاجه، بالك عين، بالك حسد، بالك انت كنتي محبوبه وليتي العين خلاتك تكوني الناس تبغضك ما تحبكش. تسمى دائما نقول لكم توجهوا ربي سبحانه، باسكو اللي توجه ربي سبحانه ويكون مع ربي سبحانه ويكون مع كتاب ربي سبحانه، والله يا البنات ما حيضيع. دائما اي مشكل يكون عندك سير اول حاجه الجانب الديني تاعك. معناتها اقراي صور، اقراي كيما سوره الرحمن، سوره الواقعه، سوره ياسين، سوره البقره، هذو دائما نوصيكم فيها. وبعد اسبوع من الاستمراريه على هذه الصور راح تحسي الفرق كبير وتغير حياتك. المهم حبيباتي كيفاش تكوني محبوبه مع الناس، الخطوات هذو اللي حنجيبهم لكم شوفوا مجربه 100%، وبزاف البنات نصحتهم بهذا الشيء ولقاو نتيجه. الحاجه الاولى والمهمه نقصي كلامك مع الناس، ما تكونيش انت هي الانسانه الثرثاره. بزاف ناس متلموا قلبهم محنين، قلبهم بيض، يحبوا يقصروا، يحبوا يضحكوا، بصح دائما هما اللي يكونوا ثرثارين، يكونوا يحبوا تما يدرسوا الناس، يقصروا، يحبوا الثرثره الكثيره هذيك تفقدك القيمه تاعك تاع الناس، ومن بعد يحسوك بان انت كثيره الكلام. دي فوا الانسان يكون مع المورال تاعو ما يحبش يسمع كلام بزاف مع عند او قاعد كلام خفيف خلاص. انت كي تكثري عليه بالكلام تقعدي تكثري راح يحسك انك ثقيله عليه، راح يحسك باللي انت راكي شغل تفرضي روحك. ثاني اللي يقول لك الانسان اللي كثير الكلام معناتها هذا انسان فارغ، هكا الناس توصف. ما يقدر يكون هذاك الانسان
ما راهوش انسان فارغ ولا انسان، يكون انسان مثقف جدا. بصح هذاك الكثر الكلام تاعو يعطي انطباع للناس باللي هذا الانسان راهو انسان فارغ، راهو انسان يحب يبلبل وخلاص. هذه هي تسمى دائما خلي كلامك موزون. حاجه الاولى كلامك يكون موزون ويكون قليل. واش معناتها موزون؟ انك ما تطلقيش برك من فمك، ماشي اي حاجه تجيك في بالك تخرج من فمك. قبل ما تهضري الهضره دائما خممي فيها، خممي فيها شحال مره بالك تضر هذا الانسان، بالك راح نقص انسان واحد اخر وقاعد معنا في الجماعه، بالك هذه الهضره راح يفهمها هذا الانسان بطريقه واحده اخرى، باسكو الدنيا تبدلت. ما ولاتش النيه تهضري هضره هذاك الانسان يفهمها بانها حاجه واحده اخرى. اما لا دائما كلامك يكون موزون ويكون قليل. الخطوه الثانيه ولا النصيحه الثانيه، ما تكونيش انت دائما اللي تبادري بالحاجه المليحه، دائما انت تكوني انسانه مليحه، انت اللي تكوني دائما القدوه تاع ذاك الانسان، تروحي تقدمي ليه، ما يجيكش وانت تروحي له. دائما انت زعما انت ولدتي وفلان ولد تروحي موراك، انت تروحي له، انت هو مازال ما جاك وانت ولدتي موراه وهو ولد موراك، معناتها انت ولدتي الاولى وتروحي له. ولا اي زعما درتي حفله تاع بنتك انت الاولى وهو موراك وانت تفوتي تروحي له. لا لا، خلي هذاك الانسان هو اللي يجيك. خلي الاولويه تاع الشخص الا كانت هي الاولويه له خليها دائما لك. هكا هذاك الانسان دائما راح يمد لك قيمه. معناتها انت ما نزل ما قيمتني كي تقيمني انا نقيمك. وعلاه دوكا الناس كي تشوفك بلي انت تما انت راكي دايره لها قيمه كبيره، انت اللي زيتي الاولى ولا انت اللي درتي ديك الحاجه الاولى ولا انت اللي مرتي الاولى ولا وانت فتي رحتي ليها، معناتها راكي دايرت لها هذاك الانسان قيمه كبيره وهو ذيك القيمه ما راهش دايرها لك. بغض النظر عن الظروف، باسكو الظروف تحدد الحاجه تاع الانسان. بصح انت اصبري، بالك راح يجيك، بالك ناوي يجيك غدوه، بالك يجي ناوي يجيك بعد غدوه، ما تروحيش تجري. فهمتيني حبيبتي؟ هاد الحاجه ماشي غير زعما في المروح، حتى كاين اشياء واحده اخرين. ما تفرضيش روحك على الناس. هذه النصيحه الثالثه ولا الخطوه الثالثه. كاين بزاف ناس يحبوا يفرضوا روحهم على زعما وحده تهضر مع وحده تقولها انا رايحين بلاصه فلانيه نجي معاكم، ديريو لي معاكم، حنشري حاجه نشري كيما نتوما. دائما يحسوا الناس بلا كي تفرضي روحك عليهم، بلي راكي تعندي فيهم، بلي راكي تبعي فيهم، هكذا راح تنقص قيمتك عند الناس وحدهم. شوفوا انا يا انسانه لا تهمني اراء الناس، هذه الحاجه الاولى. بصح انت باش تمدي القيمه لروحك وتخلي روحك محبوبه وين تكوني لازم تتبعي خطوات. باسكو شوفي ارضاء الناس غايه لا تدرك. تما الناس كيفاش داري ما ترضيهمش. بصح انت لنفسك باش تكون دايره قيمه لروحك ودايره كاريزما لروحك، لازم يا حبيبتي الغاليه تتبعي خطوات تخليك نتيا كي يشوفوك الناس يقولوا هاي لك. لا ما يقولوش هاي لك هذيك البهلوله ولا هاي لك اللصقه ولا هاي لك، باسكو الناس ما تعرفيش واش يهضروا مور ظهرك. كما قلنا جامي تفرضي روحك على الناس. كاين حاجه واحده اخرى، اعطي المساحه لاي شخص في حياتك مهما كان يكون، اعطي له مساحه. ما تكونيش لاصقه حتى ندخلوا هنا حتى في الزوج، ما تكونيش لاصقه مع حتى اي انسان في حياتك، ما تكونيش لاصقه مع زعما اي حاجه يديرها ديريها ولا نهار كمونتي مع فلان. اعطي المساحه بينك وبين الناس. لازم هما يحسوا بهذيك الاسباس. اي انسان يحس كاين اسباس بينك وبينه راح دائما يتلاح عليك. هو مثلا زعما على الزوج، دوك الزوج الا غير يدخل من الخدمه انت تحيد تلصقي فيه، ومن بعد في الخدمه راكي نهار كامل انت تعيطي له، ومن بعد الا راح يخرج لبرا قولي له نخرج معاك، ومن بعد يروح ما باليش وين يروح يقعد عند الباب لازم تروحي تقعدي معاه. هذا حتحسي باللي حياته راهي مقيده. ولا كان حاب يروح لبلاصه قولي له لازم تديني معاك، راح يحس باللي حياته راهي مقيده، باللي راكي متقيده. هكا الناس اللي حواليك ما تخليهمش، خلي دائما ليسباس. الا كنتي زعما تهضري مع انسان كل يوم ولا مرات في الاسبوع نقصي. لا حسيتي بهذاك الانسان راه حسيتيه باللي راه حسك بلي ثقيله نقصي. هكا تمدي المساحه للناس باش هي اللي تحوس عليك، ماشي انت اللي دائما تحوسي على الناس، ماشي انت اللي دائما تعيطي للناس، ماشي انت اللي دائما تجيك هذه منك هذيك المبادره. هنا نعاودوا نولوا شويه على روتين تاعنا كيما راكم تشوفوا. كملت البيت تاع الدراري مسحتها، يا البنات تهنيت لقيتها معمره بالغبار. ايماجينو تقريبا 6 ايام ما دخلتهاش، ندخل نحل طاقه باش تتهوى ونخرج ديريكتومون. سما ما كاش هما نقول ما كاش لي يدخلها، خليها راني مريحه خير. هنا كيما راكم تشوفوا مسحت كامل الصالون تاعي.
احسن حاجه كنشم روايح تاع الصانيبون، روايح تاع على بالكم احسن نلقى نحبها احسن حاجه كي نكمل نغلق ثاني طاقه. هاد الحاجه تفرح كي نكمل كامل الدار ونغلق طاقه نبدا نفرش في الزرابه وندير حاجه هكا ناكلها ولا نقعد نشرب فنجان القهوه. على بالكم ما يتضرب لي بزاف القهوه نهارات هادو ما على باليش وعلاه. المهم كيما راكم تشوفوا غلقت كامل الطاقه تاعي. هنا اللي لحقت لهنا لا فيديو نقول لك حبيبتي ماذا بك تشتركي معايا في القناه، تفعلي زر الجرس باش يلحقك كامل الجديد تاعي، وما تنساوش الانستغرام تاعي راح نخليه لكم في اول تعليق مثبت. هنا كيما راكم تشوفوا خملت كامل الحاله وحبيت نعطرها بون بلوم تاعي. نعطيكم سر لا خليه لكم فيديو جاي ان شاء الله راح نعطي لكم واحد السر باذن الله. لكل وحده تحب كي تروح لدارهم تخلي الزوج تاعها دائما يتوحشها. هذا السر ما وحده ما حتقوله لكم، انا نقول لكم. هنا كيما راكم تشوفوا كنت كملت شحلت الكليمه خليت الحاله تبرد. انا جوست نكمل شغل في الصالون نشعل الكليمه خليها تبرد ونروح نشوف ندير حاجه واحده اخرى جهه اخرى هكا باش كي ندخل نلقاها بارده. هنا رحت للبيت ثاني عطرت كامل الحاله، عطرتها هكا كامل شويه بهذا البروم وفيه ريحه القارص والله ما شاء الله تعجبني. سورتو كي درت هكاك في الاخر وبعد الكليماتيزور ضرب تجي واحده ريحه ما شاء الله. هنا كيما راكم تشوفوا البيت تاعهم كنت خلاص كملتها. درت لي جوي تاعهم كانوا في الطرف سقمتهم فرشت الزربيه كملت. عبالكم تهنيت. نهايه لا فيديو ان شاء الله تكون عجبتكم. ما لي غير نقول لكم الى اللقاء.